أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. ما شاء الله سيدت سبحان الله. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على ما شاء الله تقبل الله. وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. الله أكبر ما شاء الله. تاريخ. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض ما شاء الله. تقبل الله إليك. وكل أتوه داخلين وترى الجبال تحسبها جامدة وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. زينت.
ما شاء الله زينت أحسنت تقبل الله سعيك. قل على الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. الله خبير بما تعمل. ما شاء الله. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. اللهم آمين في يوم القيامة. ما شاء الله. الله. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. ما شاء الله. الله. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. الله. ما شاء الله. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها. ما شاء الله. أحسنت زينت. وقل الحمد لله الذي سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل
يعلمون. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह। हजरत मौसूफ कारी साहब ने बड़ी उम्दगी के साथ